Bonjour tout le monde, soyez les bienvenus avec moi, votre enseignante Prof Houda. Donc aujourd'hui, Inch'Allah, on va la série numéro 2 تاع les astuces. Donc باش ناتاكيو بدينا ناتاكيو في la période انا في la période تاع نحلو les sujets de bac officiel. نورمالمون درنا كاع لي فيديو، درنا كاع لي ليسون دروس ايتو، دونك تلقاوهم كاع مرتبين واجدين في بلاي ليست. باش نفهمكم هاد لا سيري تاع لي زاستوس، ما تقدروش تفهموا هاد لاستوس اللي حنديرها لكم اليوم باش تحلوا ان سوجي دو باك اوفيسيال بلا ما تجوزوا على لاستوس اللي درناها في لا فيديو اللي جازت من السباق. داكوغ، تسمى باش تفهموا هاد لا فيديو لازم تدوزوا على لا فيديو اللي جازت من السباق، تلقاوهم كاع موجودين في البلاي ليست. لا اسمها تلقاو لو تيتر هكاك لا سيري دي زاستوس. اليوم لاستوس نيميرو 2 وديجا درنا لاستوس نيميرو 1، تلقاوها في لا فيديو ديسپونيبل، بارطاجي، فات تو سكو فولي، وعلى بالي بلي بزاف حتفيدكم. دوكا نبداو لاستوس نيميرو 2 اللي تاع اليوم. وشنو هي لاستوس نيميرو 2؟ سي كو نفهم واش راهو صاري في لو تكست بلا ما نقرا لو تكست. Ça veut dire نعرف واش راهو يهضر لو تكست هذا، واش راهو يحكوا لي في هذاك لو تكست في الباك لجميع الشعب بيان سور بلا ما نقرا لو تكست. دونك وشنو هي لاستوس وكيفاش نقدر نديرها؟ داكور. الوغ سي تري سامبل، ريغاردي بيان. انا دوكا عندي باك 2019 جماعه لي لونغ. داكور، باك 2019 جماعه لي لونغ. بون نورمالمون عندكم 3 سوايع ونص. هاد لا ميثود وهاد لاستوس ثاني تقدروا تخدموا بها جماعه لي سيانتيفيك، لي ماتينا، اصحاب جيستيون، اقتصاد اي تو. داكور. الوغ انا عطاوني ان تكست، عطاوني دي كيستيون راني نقراهم هكذاك، عطاوني كوم سا دي كيستيون تو. داكور. دونك انا ما نفهمش فرونسي، حنا نخدموا مع ليلاف الهارب باين قيديوه، مي ليلاف موايا، ليلاف اللي راهو قريب للموايا حتى هذاك وني نخدموا معاه. داكور، لي الطلبه الاخرى اللي ما على بالهمش اكزاكتومون واش كاين اي تو. دونك انا عطاوني هذاك لو تكست، وهذاك لو تكست ما نقدرش نقراه تمتم. داكور، ما عندي ديفيكولتي، يجيني شويه صعيبه من هيك. داكور، واش ندير؟ العفسه الاولى سي كو هاد لو تكست ما نشوفوش. داكور، ما نشوفوش. اليوم ان شاء الله نوري لكم كيفاش نفهم هذا لو تكست اللي عطاوه لي في الباك بلا ما نقراه. ندير لاستوس تاع اليوم باسكو كاين دوطخ زاستوس نروحوا لهم غير بالعقل، شغل خطوه بخطوه. داكوغ، با زابا، غير بالعقل باش تفهموا. واش كان نعطيكم كاع لي زاستوس دوكا في فيديو واحد ابخي يتخلطوا لكم. دونك انا ماذا بيا تنظموا روحكم، تنظموا لي زاستوس تاعكم ونروحوا لها خطوه خطوه، با زابا، دوسمون بصح مي سورمون. اوكي ليكيب. الوغ ريغاردي هنا عندكم لا سورس، توجور فوز انتوري لا سورس. هذه العفسه الاولى اللي ديروها. داكوغ، vous entourez la source وتضربوا طلع على هاد الكلمات لي موز اكسبليكي اللي يعطوا لكم لتحت. في لا سورس راني نقرا جورج ماتي لو طون دي بونسي ايديسيون فرانس لوازير 1975. انا واش نقرا لو طون، نقرا بونسي. اوكي، واش من بروجي راني؟ اسكو ليستوريك؟ نو. اسكو لارغومونتاتيف؟ وي. الوقت والتفكير. واش من البروجي نقدر نبلاسيهم؟ الوقت والتفكير، لو طون اي لا بونسي. دونك نبلاسيهم في البروجي نيميرو 2. ديجا راني عرفت واش البروجي راني ندور فيه، بروجي نيميرو 2 لو تكست ارغيومونتاتيف. داكوغ، النص الحجاجي. صح. نروح لي مو اكسبليكي. كتبوا لي هنايا بروفوك. Alors vous avez région agricole de France, conséquence. Bon, normal. لي كيسيون ضربت لا لي كيسيون نبدا نقراهم، كنت ندير مسح وقراءه شامله لي كيسيون قبل ما نروح للتكست. داكور، باسكو كاين دي زيلاف يقراو التكست هكذاك، يقعدوا يقراو دي بون زيلاف، دي بون زيليون، يعني دي زيلاف الله يبارك، يقراو لو تكست غير يعطونهم لو سوجي ويبداو يقراو. راهم يقراو سما على بالهمش واش راهم يقراو، راهم يقراو برك، راهم يديشيفريو. alors que c'est faux, c'est pas ça, c'est zéro. Alors انا ما نروحش كاع لو تكست، نضرب طلع على لي كيسيون لا سورس ديجا بينت لي هكاك واحد 40% بلي راني ندور في بروجي نيميرو 2 لو تكست ارغيومونتاتيف. كيفاش عرفت؟ لقيت كلمه لو طون ولقيت كلمه بونسي، يعني التفكير. بونسي كاسكو جو بونس، يعني الراي تاعي، لوبينيون تاعي. لو طون الوقت. دونك لو بروجي نيميرو 2 عادي راني 40%. قعدوا لي هذيك 60% كيفاش ندير؟ نروح les questions. Bon, que reproche-t-on à la science? نسطر كلمة science. Science يعني العلم. Repérer dans le texte les 3 conséquences de l'excès de développement. نسطر l'excès de développement. يعني science développement. يعني العلم والتطور. Très bien. نزيد 3. Dans ce texte, l'auteur dénonce l'excès du développement. راهي تعاودت، شتو؟ تعاودت.
Le peu de développement, عاود développement. Le trop peu de science, عاودنا ولينا كلمة science. L'utilité de la science, عاودنا ولينا كلمة science. Très bien. يتسمى à peu près le texte راه يهضر على la science و le développement. نزيد نتأكد يعني العلم والتطور. نزيد نتأكد من les questions اللي موراها. 4. Une comparaison objective du passé et des temps modernes. Cette comparaison cible en réalité deux mondes opposés. Lesquels? ما تعاوني والو نعرف غير نسطع على كلمة موند. موند بالك تعاوني العالم. دونك عالم تطور développement راني قريب نلحق. Numéro 5. Complétez à partir du texte les rubriques suivantes en citant 3 mots. Bienfait de la science, méfait de l'industrialisation excessive. Bon, أنا الكلمة الجديدة وشنو هي؟ industrialisation excessive. هذه ما تساعدنيش ما نعرفهاش. راني نخدم على إلى ستاندار. عاود كلمة لي ولات سيونس ولات لي. عندي ميفي وعندي بيانفي. يعني الإيجابيات والسلبيات. بيانفي والميفي. راني في لا سيونس الإيجابيات والسلبيات. سيونس ديفلوبمون تطور. تري بيان. نزيدو. 6. Complétez le passage ci-dessous par les mots suivants. عندكم عطاولكم des mots science, عاوني كلمة science, confort, conscience, voie de développement, ولينا développement, pays développé. عطاونا كلمات نبلاصيهم هنا. اوكي انا مع لا سيونس و développement. Très bien. Numéro 7. À qui ou à quoi renvoient les mots suivants. عطاونا je ou celui-ci. هادو يسموهم on a fait une vidéo sur ça على ما نرجع celle-ci je etc تلقاهم في لا فيديو داكور بصح انا هذه كلمه جو تعاوني جو واش معناتها كيقول لك انا جو موا انا قريت بلي كي نلقى كلمه جو ولا موا محسوب لوتور راهو بريزون محسوب لوتور راهو اكزيستي في التكست محسوب لوتور الي سوبجيكتيف ندير عليها هكذا ونكتب هكذا auteur présent. شفتوا كيفاش عرفت لا ريبونس تري بيان يتسمى لوتور راهو سوبجيكتيف هذاك لو تكست محسوب لوتور راهو باين في لو تكست راني تعلمت ديت معلومه واحده اخرى بلا ما قريت التكست نزيدو لا كيسيون نيميرو 8 dans le dernier paragraphe l'auteur alors innocente la science et culpabilise l'homme culpabilise la science et innocente l'homme accuse la science et l'homme alors هنايا عندنا regardez bien l'équipe on a homme تعاودوا 3 خطرات عندي culpabilise وعندي هنايا culpabilise هنا عندي innocent وهنايا innocente où est la bonne réponse la troisième réponse accuse la science et l'homme c'est tout l'astuce نكملوا la question numéro 9 la science a apporté des moyens de bonheur alors la course عطاونا هكذا bon La course au développement induit l'hyperconsommation ما نعرفهاش ما تساعدنيش la pollution et des grands risques écologiques قالك relier les deux énoncés ci-dessous de façon à exprimer l'opposition donc انايا دخلنا هنا في la grammaire question تاع grammaire la grammaire ولهذا بوين جينيرالمون اوبوزيسيون انا نسيت مع لو تراك ولو ستريس واش معناتها اوبوزيسيون كيسكو فيجي اوبوزيسيون تلفت لي واش ندير ما كسر راسي ما والو نعاود نقرا ونجبد شوفوا مليح لا سيونس عندنا كلمه سيونس لا سيونس ا apporté des moyens de bonheur على بالي بلي bonheur عفسه بوزيتيف bonheur bon quelque chose de positif يعني عفسه ايجابيه نزيد La course au développement induit l'hyperconsommation. La pollution c'est تلوث. على بالي la pollution c'est عفسة négative وهذه عفسة positive. هاني عرفت هذه positive هذه négative. واش معناتها l'opposition ça veut dire ضد. واش ندير مي. شتو l'astuce هذا ما كان. D'accord l'équipe. Nzido. La question numéro 10. Naturellement, l'industrialisation galopante et son corollaire, la pollution peuvent, etc. Comme développer en 2 ou 3 lignes votre point de vue. En écrit, votre point de vue, ça veut dire Saharanif, le projet numéro 2, le texte argumentatif. Très bien.
داكوغ راني عرفت ابيبخي على من يهضر التكست، على من يهضر لا سيونس ويهضر على من على لو ديفلوبمون لا سيونس اي لو ديفلوبمون. نعاود نولي لهاد لا كيسيون. regardez bien. Dans ce texte, l'auteur dénonce l'excès du développement, le peu de développement, le trop peu de science et l'utilité de la science. Recoupez les deux bonnes réponses. يعني أعطينيك زوج كلمات زوج الإجابات الصحاح. Regardez, puisque أنا على بالي التكست يهضر على لو ديفلوبمون ويهضر على لا سيونس، محسوب إجابة وحدة تكون على لا سيونس وإجابة دوزيام تكون على لو ديفلوبمون. Regardez, ديفلوبمون سيونس. هنا إجابة وحدة على لو ديفلوبمون. وشنو هي دوك نحوسو عليها؟ سيونس لازم تكون إجابة وحدة على لا سيونس. قالك دو ريبونس، وحدة منا. داكوغ. voici l'équipe l'astuce. هنايا regardez, j'ai lu les questions, عقلت les questions، ضربت طحت لي كيسيون على لا غرامير اللي هي لوبوزيسيون، قلت لكم كيفاش تلقاوها. La production écrite, sujet numéro 1, sujet numéro 2. Sujet numéro 1 بين le compte rendu critique تاع هاد لو تكست. D'accord, هاد لو تكست. وهنا عندكم le deuxième sujet قالكم le club scientifique de votre établissement organise une campagne de sensibilisation sur les dangers. شوفوا les dangers du développement scientifique. جمعوا لكم كلمة développement وجمعوا لكم كلمة scientifique science. يسمع صح لو تكست هذا على لا سيونس ولو ديفلوبمون، على العلم وعلى التطور. العلم والتطور واش كاين بيناتهم. ولا برودكسيون باينه عندها علاقه مع لو تكست، يعني لو ديفلوبمون سيانتيفيك. صح شنو لي دونجي عفسه نيجاتيف. داكور. rédiger un texte argumentatif، راني تاكدت راني في النص الحجاجي، d'environ 150 mots dénonçant les méfaits éventuels de la révolution technologique qui sera publié dans le journal de votre établissement ou de votre lycée. Alors la production اللي خير كونت روندو عندكم فيديو سبيسيال راهي باينه، تلقاوها في البلاي ليست واجده ومرتبه منظمه بيان كوم يلفو بيان اكسبليكي. اللي راهو داخل على سوجي نيميرو 2 درت لكم لا فوا باسي لا ديرنيير فيديو درتها لكم على كيفاش ندير برودكسيون اكريت على نص اختياري هذا. قال لكم لي دونجي دو ديفلوبمون سيانتيفيك، يعني الاخطار تاع التطور العلمي. داكوغ ليكيب. دونك فواسي غروسو مودو كيفاش نعرف على من التكست هذا اللي عطاوه لي في الباك يهضر بلا ما نقراه، من لا سورس من لي كيسيون ونجاوب. داكوغ. هذه لا دوزيام استوس. لا ترويزيام استوس نوري لكم كومون فوز الي ريبوند، كيفاش حتريبونديو على هاد لي كيسيون هادو الفراغات اي تو من لي كيسيون. هذه نخلوها ان شاء الله demain inchallah. استناونا des autres astuces qui vont être garanties. d'accord. وحيمدوا لكم ويعطوا لكم لي نوت بلا ما تقراو التكست. هاد لا سوربريز ان شاء الله نلقاوها في لا فيديو بروشان. راني نستنى فيكم وراكم تستناو فيا. à très bientôt l'équipe. au revoir.